في ناس مريحه دماغها، رايحين دماغهم بيروحوا يشتغلوا، اهم حاجه عندهم ان هو يعني يقبض اخر الشهر ومرتب والكلام ده كله، ويدخل له 14 ويدفع فلوس الاقساط والفواتير اللي عليه والكلام ده كله. ما بدهمش، ما بدهمش والله. مفيش حاجه بتدوم، ولا شغل بيدوم، ولا حياه كويسه بتدوم، ولا صاحب شغل. وما تقوليش يعني، انا عايز اقول لك بس كده انه مش انت صاحب الشركه، مش انت ابن الشركه، مش انت حبيب صاحب الشركه، مالكش يعني سهم في الشركه، مالكش جزء من الشركه. اي صاحب شغل ملوش عزيز. والكلام ده اللي انا بقول لك عليه، ما تقوليش بقى ليك 10 سنين ولا 20 سنه في الشغل والكلام ده كله. مش بالفكره، مش بالمده او بالفتره او بالوقت اللي انت بتاخده في الشغل خالص. اللي انت بتاخده في الشغل حاجه، واللي انت يعني آم، والحاجه اللي انت هتمشي عشانها حاجه تاني. مش شرط بقى انك انت تمشي عشان حاجه حلوه ولا حاجه وحشه، ولا انت تسيب الشغل ولا الشغل يحصل فيه حاجه، الكلام ده كله خالص. لا والله، الفكره في انه لازم اقولها لك كده، انت شيء، فبتروح تشتغل في شيء عشان تنتج شيء لصاحب الشيء. فانت وزمايلك واصحابك في الشغل اشياء عن صاحب الشيء، بتنتجوا له شيء عشان يحط الشيء في جيبه. سيبك بقى من الرموز او الالغاز اللي انا بتكلم فيها. انت يعني مش حاجه عند صاحب الشغل عشان تتكلم، او علشان يبقى ليك يعني معزه او الكلام ده كله. انت مش ابنه. ابنه نفسه ما بيعملوش عزيز، ملوش عزيز. سيبك بقى من انك انت هتروح صاحب الشغل ده حبيبك ولا الكلام ده كله، ولا 20 سنين هتيجي في يوم من الايام وهيبقى في تنشنه بينك ما بينه، ايا يكن التنشنه دي ظروفها ايه. واللي انا عايز اقوله لك، ليه ترجع لمجالك، او ليه تحب مجالك، او ليه تحب الحاجه اللي انت اتولدت عشان ترجع لها بعدين، عشان دي اللي هتتسند عليها بعد كده، دي اللي عمرك كله هتفنيه علشانها. فما توقعش نفسك في ظروف انت يعني بغنى عنها. فحاول يكون كاريرك من البدايه اللي هو نفسك ثم نفسك ثم نفسك. صاحب نفسك واشتغل مع نفسك، وكن مدير نفسك، ترتاح مع نفسك.